السلام عليكم اخواني المتابعين، اخواتي المتابعات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ مرحبا بكم في القناه ديالي. كلشي مزيان؟ كيجيكم الدروس اللي سبقوا درتهم في القناه؟ كلشي مزيان؟ تنشكركم على التعليقات ديالكم، واللي بان ليه شي حاجه يعلق عليها باش نزيدوا بالقناه قدام. اليوم كما هو في السبوره، الدرس ديال اليوم هو المعلم في المستوى، درس ديال ثالثه اعدادي. ما هو المعلم في المستوى؟ المعلم هو مستقيمان متعامدان، مركزه او، تنسميو هذا الخط الافقي محور الافاصيل، ترمزوا لهم اكس، والخط العمودي محور الاراتيب، ترمزوا لهم بإيكغيك. ومنين تنقولوا معلم متعامد ممنظم، يعني أن أو إي تساوي أو جي. هذا هو معلم متعامد ممنظم، يعني أو إي تساوي أو جي. ما هي الفائدة من المعلم؟ هو تنركزو فيه نقاط، أي نقطة في المستوى تيكون عندها جوج الإحداثيات، تيكون عندها إكس أ و إيكغيك أ. ما معنى إكس أ؟ أرتوب أفصل، يعني الإكس ديما تعني الأفصول، و إيكغيك تعني الأرتوب، أفصول أرتوب. دابا في التمارين تيقولوا لينا مثل النقطة، مثل النقطة أ، الأفصول ديالها 1 والأرتوب ديالها 3. ترسم معلم متعامد ممنظم، وتنقسمو 1 2، تكون هاد المسافة قد هادي 3 4. هنا الصفر، هنا إي جي 1 2 3 4. هنا في هذا الاتجاه الآخر تيكونوا الأفاصيل سالبة، ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 إلى آخره. في الأسفل ديال المستقيم المتعامد تيكونوا الأراتب السالبة، ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3. إلا قالوا لنا مثل نقطة أ عندها 1 3، اش قلنا على هنايا؟ هادو أفاصيل، يعني لي زيكس. أفاصيل يعني بنشوف هنايا في هاد الخط الأفقي شحال عطاونا في الأفصول ديال 1، ها هي 1 تنعلمها. وشحال عطاونا في الأرتوب، يعني في هاد المستقيم المتعامد عطاونا 3، هي هادي، ها 3 ها 1. يعني النقطة فين غتكون؟ غنمشي بنقاط متقاطعة ونطلع من 1 بنقاط متقاطعة، والنقطة فين تيتلاقاو هي أ. هادي هي النقطة أ ذات أفصول 1 والأرتوب 3. نقطة أخرى ب ناقص 3 2، ناقص 3 في الأفاصيل، يعني تنجي لمحور الأفاصيل، ها ناقص 1 ناقص 2 ها ناقص 3، وعندها 2 في الأراتب، ها 1 ها 2. نفس الطريقة نقاط متقاطعة، هذه هي ب. إلا عطاونا
سي ناقص جوج ناقص اثنان، ناقص اثنان ناقص اثنان، يعني تنجي المحور الأفاصيل عنده ناقص اثنان ها هي، وتنمشي لمحور الأراتيب ناقص اثنان سالبة تا هي، تنلاقيهم. إلا عطاونا نقطة دي صفر ثلاثة، عندها صفر في الأفاصيل، هي عندها صفر، وعندها ثلاثة في الأراتيب، هو هذا، هذه هي النقطة دي. العكس، إلا عطاونا النقطة أو جوج صفر، يعني ها الصفر ها جوج تاع الأفاصيل وصفر تاع الأراتب، ها هي، هذه هي النقطة، يعني تنتمي لمحور الأفاصيل أو. هذه هي الطريقة ديال التمثيل، راه ساهلة، يعني تعطيو فيها 0.5 في الامتحان، تيقول لك مثل النقط كذا وكذا، يقدروا يعطيو فيها واحد، يعطيو فيها نقطة، يعني ساهلة. يكفي أنني نشوف الأفاصيل ها هما عندي، كان موجب تنخدم هنا، كان سالب تنخدم هنا. الأراتيب وكذلك، كان سالب نجي نخدم من صفر لتحت، كان موجب تنخدم من صفر، وتنجمع هاد النقط بحال دابا درت واحد درت ثلاثة، وتندير نقاط متقاطعة تنلاقيوهم، نقطة فاش يتلاقاو هي دابا بغينا نمشيو إحداثيات متجهة. إحداثيات متجهة، إحداثيات متجهة، هذا السؤال ضروري تيكون فيه امتحان. تعطيونا نقطة أ 2 4 ونقطة ب 3 ناقص 1. تعطيونا هذه النقطة، تيقول لك احسب إحداثيات أ. القاعدة اش تقول؟ إحداثيات أ ب، نفتح قوس، هي إكس النقطة الأخرى، ب هي الأخرى هنا أ ب، يعني إكس ب ناقص إكس أ، وما نديروش هنا شي زائد ولا شي حاجة، حيت شحال من واحد تيوقع في هذا الغلط، وتنديرو بحال الفاصلة، بحال هادي اللي تنديرو الفرق بين النقط، يعني ها الأفاصيل ندوز للأراتب، اش تندير نفس الطريقة، النقطة الأخرى إكغيك ب ناقص إكغيك أ. هادي هي القاعدة. إحداثيات متجهة، سمعتو إحداثيات متجهة، يعني إكس بي ناقص إكس أ فاصلة إكغيك بي ناقص إكغيك أ. بحال هاد المثال اللي عندنا حنا هنايا، يعني أ بي، اش بندير؟ بندير 3 ناقص 2 وناقص 1 ناقص 4 اللي تتعني أ بي متجهة أ بي، 3 نحيدو منها 2 هي 1 ناقص 1 ناقص 4 عندهم نفس الإشارة، يعني خسر 1 وخسر 4، خسرت 1 وانا نعاود تاني خسرت 4، يعني 1 2 3 4 5، يعني خسارة 5. ماشي خسارة يعني أنا الناقص تنعتبرها بحال الخسارة، بحال شي واحد تيتسنى. علاش بنقول لكم أنا خسارة؟ بحال 5 ناقص 6، 5 ناقص 6 يعني تنعتبر أنني خاسر 6 ورابح 5، يعني شحال بنبقى خاسر؟ ناقص 1، باش ما بقيش تغلط لكم الإشارة. ديما اعتبر السالب خسارة والموجب ربح. بحالاش 4 ناقص 3 رابح 4 وانا نخسر منها 3، يعني شحال بقيت رابح؟ 1. هي باش ما تخربق لكمش الإشارة. دابا عندي كلشي سالب، يعني من هنا نقول 1 و4 هي 5، والإشارة ديالهم بجوج سالبة يعني ناقص. هذه إحداثيات متجهة. باش ما نبقاوش غير في أ و بي، غنعطيو مثال آخر، سي 2 3 دي
7 5. احسب سي دي. يعني سي دي القاعده اش تقول؟ افصول ديال الاخراني ديما. شنو هو الافصول ديال دي؟ هو 7 ناقص افصول ديال سي 2 فاصله، والرتوب ديال دي هو 5 ناقص الارتوب ديال سي هو 3. يعني الاحداثيات 7 ناقص 2 هي 5 و5 ناقص 3 هي 2. هذه هي الإحداثيات المتجهة سي دي. بغينا نزيدو شي حاجة في الإحداثيات، يعني بحال فاش يقول لك عندنا متجه أ بي إحداثياتها إكس إكغيك، ومتجهة سي دي إحداثياتها إكس بريم إكغيك بريم. عندنا جوج متجهات. إذا كان سي دي تساوي أ بي، ماذا يعني؟ يعني أن إكس بريم تساوي إكس و إكغيك بريم تساوي إكغيك. يعني إذا كان أ بي عندها 3 جوج، أ بي عند 3 2، فإن سي دي لها نفس الإحداثيات اللي هي 3 2. يعني إلا بغينا عندنا الشرط أن سي دي تساوي أ بي، خاص إكس بريم يساوي إكس و إكغيك بريم يساوي إكغيك. إلا عندنا متجهة أو إف، إلا قالنا متجهة أو إف تساوي أ بي زائد سي دي، عندنا أو إف تساوي أ بي زائد سي دي، فإن إحداثيات أو إف، الإحداثيات ديال أو إف، شنو هما إحداثيات أو إف؟ هما إكس بريم زائد إكس و إكغيك بريم زائد إكغيك. يعني الإحداثيات ديال هذه هي المجموع ديال الإحداثيات ديال هادو. أشنو هما الإحداثيات ديال سي دي؟ هي إكس بريم إكغيك بريم، والإحداثيات ديال أ بي هي إكس إكغيك. يعني الأراتب الأفاصيل تنجمعهم بوحدهم، الأراتب تنجمعهم بوحدهم، وهادو هما الإحداثيات ديال أو إف مجموع متجهتين. ندوزو دابا الإحداثيات المنتصف. إحداثيات منتصف. لدينا قطعة أ بي أ بي. تيقول لنا في التمرين حدد إحداثيات منتصف أ بي. إي أو كا أو جي على حسب الاسم اللي سماه هو في التمرين. إي يعني شنو هما الإحداثيات؟ الإحداثيات ديال النص ديال هذه القطعة. شنو هما الإحداثيات؟ القاعدة تقول إحداثيات قاعدة إحداثيات المنتصف إي هي إكس أ زائد إكس بي. هنا عكس المتجهة. إحداثيات المتجهة تنديرو إكس بي ناقص إكس أ، هنا تنديرو إكس أ زائد، هنا كاين هي الزائد مكايناش الناقص، على 2 تندير فاصلة و إكغيك أ زائد إكغيك بي على 2. هادي هي القاعدة. يعني أفصول ديال أ زائد الأفصول ديال بي على 2، والأرتوب ديال أ زائد الأرتوب ديال بي على 2. هذه هي قاعدة المنتصف. مثال، يعني أ عندنا 2 4 بي 5 6. قالنا في التمرين عطاوكم جوج نقاط أ و بي، وحسب منتصف أ بي، حسب إحداثيات منتصف أ بي. تندير إي، تتبع القاعدة إكس أ. ما هو إكس أ؟ هو 2 زائد إكس بي هي 5 على 2. إكغيك أ 4 زائد إكغيك بي 6 على 2. وتعطينا الإحداثيات 2 زائد 5 هي 7 على 2.
والأرتب هو 4 زائد 6 هي 10 على 2. 10 على 2 هي 5، يعني 7 على 2 و5. إلا مكنا نمدو هاد النقط، عندي هذا هو، عندي 2 ها 1 2 4 1 2 3 4 ها ب 5 6 3 4 5 4 5 6. هذه هي ب، هذه قطعة ب بلا نمدلو إي، يعني المنتصف ديال اش قلنا 7 على 2. 7 على 2 هي 3 ونصف، ها 3 ها نصف. 5 هاهي، هذه هي، يعني 7 على 2 هي 3 ونصف و5 في الآتي. هذه هي النقطة إي. هادشي كاين في الإحداثية في المنتصف، يعني ساهل، يعني ما كاينش شي حاجة اللي صعيبة في الدرس، يعني نتبعوا غير القاعدة ونحترموا الإشارات، راه إن شاء الله ما يكون غير الخير. بقات لنا المسافة، هي اللي بقات لنا في هذا الدرس، مسافة أ بي. المسافة يعني شحال في هذه المسافة، هنا هنا شحال فيها. القاعدة اش تقول؟ يعني أ بي عندنا أ فيها 2 4 و بي 5 6. القاعدة اش تقول؟ المسافة أ بي تساوي جذر مربع إكس بي، يعني تنبداو بالأخرى إكس بي ناقص إكس أ أس 2 زائد إكغيك بي ناقص إكغيك أ أس 2. وإلا لاحظنا إكس بي ناقص إكس أ هو الأفصول ديال المتجهة أ بي، و إكغيك بي ناقص إكغيك أ هو الأرتوب ديال أ بي. يعني بطريقة أخرى يقدر نحسب أنا أ بي، متجه أ بي اش قلنا قبيله هو الأفصول إكس بي ناقص إكس أ. 5 ناقص 2 هي 3 و إكغيك بي ناقص إكغيك أ 6 ناقص 4 هي 2. نقدر نجي نعوضها هنا ديريكت، يعني أ بي المسافة أ بي ندير 3 أس 2 زائد 2 أس 2 هي 9 زائد 4 تساوي جذر 13. يعني هاد المسافة تساوي جذر 13. إلا ما بغيتش نحسبها هي الأولى، بغيت ندير ديريكت القاعدة، يعني غادي ندير أ بي تساوي إكس بي هو 5 ناقص إكس أ 2 الكل أس 2 زائد إكغيك بي و 6 ناقص إكغيك أ 4 الكل أس 2. تنحسب تندير جذر 5 ناقص 2 هي 3 الكل أس 2 زائد 6 ناقص 4 هي 2 الكل أس 2 تساوي 3 أس 2 هي 9 زائد 2 أس 2 هي 4. 9 زائد 4 13 جذر 13 نفس النتيجة. يعني إلا كنت حاسب أنا ديجا أ بي حسب إحداثيات ديال أ بي تنطبق ديريكت تندير 3 أس 2 زائد 2 أس 2. بغيت نتبع القاعدة ونعرف راسي أنني باش ما نغلطش ندير هاد الطريقة وبشوية عليه إكس بي ناقص إكس أفصول ناقص أفصول زائد الكل أس 2 زائد 6 ناقص 4 الكل أس 2. هادشي اللي كاين في هاد الدرس ديال المعلم في المستوى. يعني
نعرفوا غير كيمثلوا النقط ونحفظوا القواعد. عندنا 3 القواعد. القاعده ديال احداثيات متجهه، احداثيات متجهه ا بي يعني اكس بي ناقص اكس ا فاصله ايكغيك بي ناقص ايكغيك ا. عندنا القاعده الثانيه يعني ا بي، القاعده الاولى اكس بي ناقص اكس ا و ايكغيك بي ناقص ايكغيك ا. هذه احداثيات متجهه. عندنا احداثيات منتصف اي اكس ا زائد اكس بي على 2 و ايكغيك ا زائد ايكغيك بي على 2. والقاعدة الثالثة المسافة. ا بي تساوي جذر مربع اكس بي ناقص اكس ا الكل أس 2 زائد إيكغيك بي ناقص إيكغيك أ الكل أس 2. 3 قواعد يجب حفظها وفهمها، هي اللي كاينه في هذا الدرس. وتنتمنى أن يكون الشرح ديالي مفيد وأنكم فهمتوه ويكون شرح مبسط. وتنتمنى أنكم تشاركوا في القناة وتتابعوا الفيديوهات وما تبخلوش عليا بالتعليقات ديالكم والآراء ديالكم. وإن شاء الله إلى فرصة قادمة ومع درس ديال التكملة ديال هذا الدرس، ألا وهو المعادلة المختصرة للمستقيم، لأنه درسين مرتبطين وتيكونوا في تمرين واحد في الموحد. تنتمنى لكم التوفيق والنجاح وإلى اللقاء وإلى فرصة قادمة.